بونجور. الدرس بتاع النهارده ان شاء الله هنتكلم في التأسيس. في ناس كتيرة طلبت مننا ان احنا نركز شوية على التأسيسات والكلام ده، فاحنا ان شاء الله هنبدأ ننوع الفيديوهات بتاعتنا ما بين مستوى مبتدئ ومتوسط ومتقدم. طيب، فللسبب ده ان شاء الله الفيديو ده هيكون كتأسيس بالنسبة للأفعال في اللغة الفرنسية. ازاي بنتعامل مع الأفعال في اللغة الفرنسية؟ طيب، احنا النهارده هنبدأ نفهم الناس ازاي طبيعة الأفعال في اللغة الفرنسية، وبعد كده ازاي بنصرفها على حسب المجموعة بتاعتها. طيب، بداية كده لو انت لسه ما تعرفش اي حاجة في اللغة الفرنسية خالص، او تعرف جزء مثلا او تعرف حاجات بسيطة والكلام ده، فالفيديو ده هيفيدك جدا جدا. طيب، اولا كده الافعال في اللغة الفرنسية عندنا 3 مجموعات. احنا عندنا في اللغة الفرنسية الافعال مش على بعضها كده وخلاص، لا، متقسمة عندنا ل3 مجموعات، وكل مجموعة لها طريقة في التصريف والتعامل معاها في كل زمن، في كل زمن. طيب، احنا عندنا اول مجموعة في اللغة الفرنسية، عندنا كده نوع من الافعال متقسمة اسمها المجموعة الاولى، لو بروميير جروب، المجموعة الاولى. طيب، ايه اللي بيميز الافعال بتاعت المجموعة الاولى؟ اللي بيميزها ان هي بكل بساطة بتنتهي بالاو اخ. الاو اخ اللي قدامكم ديت دلوقتي، الافعال ديت بتنتهي بالاو اخ، ديت بنسميها افعال مجموعه اولى. بس يعني ديت الحاجه اللي بتميزها. يبقى دلوقتي قبل ما نتعامل مع اي فعل في اي زمن لازم نحدد الاول هو مجموعه كام، لان انا لو ما حددتش هي مجموعه كام انا هتعامل بشكل خاطئ مع التصريف مع الفعل ده. طيب، يبقى دلوقتي كده المجموعه الاولى الميزه بتاعتها ان هي بتنتهي بالاو اخ. طيب، المجموعه الثانيه الميزه بتاعتها ان هي بتنتهي بالاي اخ. اللي قدامكم دلوقتي اي فعل بينتهي بالاي اخ ده هنسميه فعل مجموعه تانية، فعل مجموعه تانية. فدلوقتي لما حد يسالني ايه الفكره ان انا او ايه اللي هيفيدني ان انا اميز الفعل مجموعه ايه اولى من تانية من تالتة، لا، هو هيفيدك كتير قوي، لان كل مجموعه بيكون لها طريقه في التعامل. طيب، المجموعه الثالثه لوحدها ليها 3 نهايات. نركز بقى في النقطة دي كويس قوي. المجموعة الثالثة كلها أفعال شاذة في التصريف، شاذة في الإيه؟ في التصريف. وإن كان بعض الأفعال أو بعض النهايات مثلا فيها بيكون لها مثلا بعض القواعد وبعض الطرق، أو ممكن نسهل مع بعض الأفعال التعامل معها، ممكن مثلا يكون لها شبه قاعدة ولا حاجة، ولكن هي في العموم ملهاش قواعد خالص وبتتحفظ في التصريف بتاعها، بتتحفظ بالتصريف بتاعها. طيب، فالمجموعه الثالثه معايا دلوقتي ليها 3 نهايات لوحدها. اول نهايه ان احنا هيصادفنا افعال بتنتهي بالاو اي اخ، هيصادفنا افعال بتنتهي بالايه؟ بالاو اي اخ. هنقول امثله دلوقتي او لما نيجي نشرحها ان شاء الله. طيب، يبقى اي فعل هينتهي معايا بالاو اي اخ ده هنسميه فعل مجموعه ثالثه. طيب، هيصادفنا افعال كمان بتنتهي بالاغ او، بالاغ او ديت هنسميها افعال برضو مجموعه ثالثه. طيب، هيصادفنا كمان افعال بتنتهي بالاي اخ زي المجموعه الثانيه، هيصادفنا افعال بتنتهي بالايه؟ بالاي اخ زي المجموعه الثانيه. طيب، هيجي واحد يسالني دلوقتي هو انا لما اجي اصرف فعل مثلا بينتهي بالاي اخ او اي فعل هيقابلني، هميز ازاي فعل المجموعه الاولى من فعل المجموعه الثانيه من المجموعه الايه؟ الثالثه؟ ازاي هصرف الاي اغ بتاعت المجموعه الثانيه والاي اغ بتاعت المجموعه الثالثه، وهحددهم اصلا من الاول ازاي؟ طيب، لما نيجي نشرح ان شاء الله انا هوضح لك ازاي او ايه الفرق ما بين الاثنين. طيب، ده بكل بساطه النهايات بتاعه الافعال واللي بيميز المجموعات من بعضها. لازم نركز في النقطه دي كويس قوي، لان اي زمن هنشتغل عليه، يعني كوسو سوا لو بريزون المضارع، لام بارفي، لو باسي كومبوزي، اي زمن هنشتغل عليه انت لازم تكون عارف انت بتشتغل على انهي مجموعه. طيب، نبدا دلوقتي في زمن لو بريزون المضارع. ازاي بنصرف الفعل في المضارع؟ ازاي بنعمل زمن او اكسيون كي سباس ماتنون، الحدث اللي بيحصل دلوقتي، عايزين نصرف فعل في حدث بيحصل حالا، او بنقدم مثلا دلوقتي ان في حقيقه، تمام، او ايا كان السبب اللي هيخليني اصرف الجمله في المضارع.
طيب انا اصرف الجمله في المضارع ازاي؟ بدايه كده انا عندي المجموعه الاولى لها طريقه، المجموعه الثانيه لها طريقه، والمجموعه الثالثه زي ما اتفقنا بتتحفظ، وهقول لك على الافعال ديت مع الوقت ان شاء الله لما نوصل للمجموعه الثالثه. طيب المجموعه الاولى بنصرفها ازاي؟ المجموعه الاولى اللي هي ايه؟ افتكر معايا دلوقتي اللي هي كانت الافعال اللي بتنتهي بالايه؟ بالاو اخ، ديت اسمها افعال مجموعه اولى. يبقى دلوقتي اي فعل هيقابلك بينتهي بالاو اخ يبقى ده مجموعه اولى. طيب ايه القاعده بتاعت المجموعه الاولى في المضارع؟ يعني عشان اصرف فعل في المضارع مع المجموعه الاولى انا هصرفه ازاي؟ بكل بساطه انا عندي حاجتين، نركز كويس قوي. دايما تكون كده حاطط في دماغك يعني خريطه ذهنيه للقاعده اللي انت بتشتغل عليها. ازاي؟ يعني لازم تكون عارف دلوقتي ان انت قدامك خطوتين ولا 3 ولا 4، ده هيفيدك وهيريحك جدا وهيخليك تفتكر المعلومه باسرع مما تتخيل. يبقى دلوقتي انت ما تحفظش القاعده وخلاص ان انا هعمل كذا وهعمل كذا، انت ممكن تنساها، فلازم دلوقتي تكون فاكر عدد الخطوات اللي انت هتشتغل عليها. يبقى دلوقتي احنا معانا خطوتين بس. طيب اول حاجه بنعمل ايه؟ اون سوبريم او اخ، اون سوبريم او اخ، بنحذف الايه؟ الاو اخ بكل بساطه. طيب هيفضل معايا الراديكال بتاع الايه؟ الفعل، هيفضل معايا الجذر بتاع الفعل. يبقى انا دلوقتي الفعل قدامي اهوت مثلا 4 حروف، انا هحذف الاو اخ افتراضا، يعني هحذف الاو اخ، هيفضل معايا كام؟ حرفين. نركز بقى دلوقتي في النقطه ديت. يبقى اول حاجه بنحذف الاو اخ وبنسيب معانا بقيه الفعل. طيب هنعمل ايه في بقيه الفعل؟ دي بقى الخطوه رقم 2، اون اجوت لي تيرمينيزون، بنضيف الايه؟ بنضيف النهايات. يبقى دلوقتي هنحذف الاو اخ، هما خطوتين، هنحذف الاو اخ وهنحط الايه؟ النهايات بتاعه المجموعه الاولى في المضارع. وده دوركم بقى في حفظ الايه؟ في حفظ النهايات، في حفظ الايه؟ النهايات. طيب اولا ده مش زي الانجليش، يعني ان انا مثلا بصرف الفعل بطريقه واحده مثلا مع كل الضمائر او ايا كان باختلاف او باستثناء حاجه او اتنين والكلام ده، لا انا عندي النهايات بتختلف على حسب السوجي اللي معايا في الجمله، على حسب الفاعل. يبقى دلوقتي انا معايا الفاعل ايه؟ معايا الجو اللي هي انا، معايا تسو اللي هي انت، معايا الإل اللي هو ال هي، الأون ده ضمير او برونو انديفيني، ده ضمير نكره بيدي معنى الجو وبيدي معنى النو وبيدي معنى كمان لي جون اللي هم الناس عموما، وبياخد تصريف الإل والال، بياخد تصريف الإل والال. ومعايا كمان النو اللي هي معناها نحن، ومعايا الفو اللي هي انتم، وإلافيك اس معناها هم، إلافيك اس معناها هن، ده الجمع الايه؟ الجمع المؤنث، ده الفاعل اللي معايا في الجمله. طيب كل فاعل من دول النهايه هتختلف على حسب الفعل اللي معايا، النهايات بتختلف. طيب احنا دلوقتي حذفنا الاو اخ، مثلا قدامي فعل زي ايه؟ على سبيل المثال قدامي فعل زي شونتي، شونتي معناها يغني، شونتي معناها ايه؟ يغني. طيب زي ما انتم شايفين قدامكم الفعل ده بينتهي بالايه؟ بينتهي بالاو اخ، بينتهي بالايه؟ بالاو اخ. يبقى اذا هو مجموعه كام؟ اولى، مجموعه اولى. طيب نفتكر بقى الخطوات اللي احنا قلنا عليها علشان نطبقها دلوقتي على الايه؟ على السوجي اللي معايا دلوقتي. طيب اول خطوه قلنا عليها ان احنا بنحذف الايه؟ بنحذف الاو اخ من الفعل، هيفضل معايا حرف السي وحرف الاش وحرف الا وحرف الان وحرف التي. هو بعد كده انا خلاص انا حذفت الايه؟ حذفت الاو اخ، هيفضل معايا كلمه شون، او لو نطقنا التي هتبقى شونت. يبقى احنا كده حذفنا الايه؟ حذفنا الاو اخ، حذفنا الايه؟ حذفنا الاو اخ. طيب ديت الخطوه رقم كام؟ الخطوه رقم 1. طيب هعمل ايه في شونت اللي موجوده معايا دلوقتي ديت؟ هجيبها واحطها مع كل الضمائر. يعني هقول جو شونت، انا لسه ما ضفتش النهايات، انا دلوقتي بقول لك على الخطوه الاولى. يبقى شونت لحد حرف التي بنقل الفعل، بعده كده ايه؟ كوبي باست مع الايه؟ مع الايه؟ مع السوجي اللي معايا في الجمله. تمام؟ هجيب كلمه شونت ديت اللي اخرها تي واحطها مع الجو ومع التو ومع الال ومع ال ومع النو ومع الفو ومع ال والال افيك اس. طيب ديت الخطوه رقم ايه؟ الخطوه رقم 1 في التصريف، ان انا بجيب الراديكال بتاع الفيرب واحطه مع كل الايه؟ مع كل الضمائر اللي معايا. طيب ندخل بقى على الخطوه رقم 2. كل واضح قدامكم دلوقتي؟ واضح قدامكم ان انا ايه؟ حطيت الايه؟ حذفت الاخ وحطيت الفعل مع كل الايه؟ مع كل الضمائر. طيب الخطوه رقم 2 ان انا بضيف النهايات. طيب ايه هي بقى نهايات المضارع في المجموعه الاولى؟ ونركز بقى كويس، لان انا عندي المجموعه الثانيه ليها نهايات وفي حاجات تانية لها نهايات كتيره وكل زمن ليه نهايه. يبقى دلوقتي اللي هيميز زي ما في نهايات بتميز المجموعات من بعضها، برضو في نهايات بتميز الازمنه من بعضها. فاحنا دلوقتي لازم نكون حافظين نهايات المضارع كويس قوي وعلى حسب المجموعه اللي معانا، على حسب المجموعه اللي معانا. طيب ايه هي بقى نهايات المضارع في المجموعه الاولى؟ النهايات دلوقتي مع الجو هنزود او، هنزود الايه؟ هنزود الاو. واضحه قدامكم؟ يبقى دلوقتي بعد ما حطينا الفعل خلاص هنزود الاو. طيب هسال دلوقتي هو اللي هي الاو ديت محطوطه مكان ايه؟
محطوطه مكان الاو اخ. برافو عليك، محطوطه مكان الايه؟ محطوطه مكان الاو اخ. يبقى دلوقتي انا حذفت الاو اخ وحطيت الايه؟ الاو. طيب واحد دلوقتي كده ايه هيستنصح، هيقول لي طب انا اصلا طالما الاو كانت موجوده في الاول، طب ما كنت تقول لي دلوقتي ان انا احذف الاخ بس. لا انا مش هقول لك كده. انا لو قلت لك احذف الاخ بس هيتعارض معايا دلوقتي في بعض النهايات وهتعرفها دلوقتي. تمام؟ فانا لازم اديك القاعده كلها كامله على بعضها بشكل صحيح علشان ما تتعارضش معايا في اي قاعده بعد كده. فانت استلم صح القاعده عشان تعرف تطبق صح. طيب يبقى دلوقتي هقول جو شونت. كويس قوي. هنراجع على النطق بعد ما بعد ما نخلص النهايات هقول لك ازاي احنا بننطق النهايات ديت. يبقى دلوقتي انا حطيت الايه؟ حطيت الاو مع الايه؟ مع الجو. ديت اول خطوه معايا. طيب ايه النهايه دلوقتي مع الايه؟ مع التو. التو اللي هي انت او انتي، ايه النهايه اللي معاها؟ هزود او اس. هزود ايه؟ او اس. طيب الاو اس مكان الايه؟ مكان الاو اخ. مكان الايه؟ الاو اخ. طيب مع ال والال النهايه بتاعتهم واحده. ال والال والان. ال والال والان النهايه بتاعتهم واحده. طيب الثلاثه بياخدوا ايه؟ بياخدوا حرف الاو زي الجو بالظبط. زي الايه؟ زي الجو. يبقى دلوقتي هزود او. هزود ايه؟ او. طيب مع النو اللي هي معناها نحن هحط ايه معاها؟ بعد ما حذفت الاو اخ هزود على الفعل في الاخر او ان اس. او ان اس. هزود ايه؟ او ان اس. ما تركزش في النطق دلوقتي علشان هقول لك عليه كمان شويه. طيب مع الفو هنعمل ايه؟ دلوقتي الفعل قدامنا موجود بالايه؟ بالتي بس، اخره تي بس. هنزود عليه او زد. هنزود عليه او زد زي ما هو واضح قدامكم دلوقتي. طيب مع ال والال افيك اس النهايه بتاعتهم برضو واحده. ال والال افيك اس معاهم الايه؟ النهايه واحده. هزود او ان تي. هزود ايه؟ او ان تي. طيب ديت اسمها نهايات المجموعه الاولى في المضارع. نهايات المجموعه الاولى في المضارع. طيب نحفظ النهايات كويس قوي لان انت دلوقتي هتدخل على المجموعه الثانيه هتلاقي نهايات، هتخش على زمن تاني هتلاقي نهايات، هتخش على زمن ثالث هتلاقي نهايات. فاللي هيميز لك الازمنه من بعضها اللي هو النهايات. ودايما حته ان انا بحذف الاو اخ واحط النهايات ديت هتلاقي معاك في معظم الايه؟ معظم الازمنه ان انا دايما بحذف وبحط. بحذف النهايه وبحط نهايه. تمام؟ هيستثنى معايا ايه؟ في بعض الازمنه بس. طيب ندخل بقى دلوقتي على النقطه الثالثه والمهمه جدا معايا، ازاي انا بنطق النهايات ديت. تمام؟ انا خلاص دلوقتي عارف ان الفعل شونتي معناه يغني، انا بنطقه ايه؟ شونتي. طيب انا لما اجي هصرفه هقوله ازاي؟ هنطقه ازاي؟ يا ترى هقول جو شونتي ولا تو شونتي؟ هنطق بنفس النطق بتاع الفعل الاساسي اللي هو الانفينيتيف، هنطقه بنفس النطق مع كل الايه؟ سوجي؟ لا، النطق معايا هيختلف على حسب الضمير. طيب نبدا دلوقتي واحده واحده. النهايه اللي مع الجو اللي هي ايه؟ او. فهقول ايه؟ الاو ديت في اخر الكلمه لو بالشكل اللي قدامكم ده ما عليهاش اكسون ولا عليها اي حاجه، مش بتتنطق خالص في اخر الكلمه. مش بتتنطق خالص في اللغه الفرنسيه في اخر الايه؟ في اخر الكلمه. فبتخليني انطق الحرف اللي قبليه. يبقى وظيفه الحرف ده دلوقتي ان انا ايه؟ بيخليني انطق الحرف اللي قبليه. طيب يبقى حرف التي اللي موجود قبل الاو ستوب عليه بقى. يبقى دلوقتي هقول جو شونت. شكرا، مش هنطق اي حاجه تانية بعد كده. جو شونت بس. اخر حاجه او اخر صوت انا هنطقه اللي هو صوت الايه؟ التي. صوت الايه؟ التي. جو شونت انا بغني. جو شونت. طيب التو معاها او اس، هل يا ترى هنطق الاو اس ديت؟ طيب هي الاو اس في الطبيعي ان انا بنطقها ايه؟ في ان انا بنطقها ايه؟ يعني في الطبيعي في معظم الكلمات بنطقها ايه، ولكن كنهايه للمضارع في المجموعه الاولى مش بتتنطق خالص. مش بتتنطق خالص، فمش هنطق الاو اس، فهيبقى نطق الفعل نفس الجو بالظبط. يبقى دلوقتي نطق الفعل مع ضمير التو نفس الايه؟ نفس الجو. فهقول جو شونت تو شونت. تو شونت نفس الايه؟ النطق. تو شونت نفس الايه؟ نفس النطق. طيب مع ال والال اخرهم ايه؟ اخرهم حرف الاو، مفيش جديد، فهو نفس الايه؟ نفس النطق برضو. يبقى جو تو ال اون شونت. الصوت واحد مع الثلاثة او مع الاربعة او على حسب اللي هو الايه؟ المفرد معايا كله. المفرد معايا كله اللي هو الجو تو والال والال والاون، كل دولت بنطقهم شونت، مش بنطق النهاية اللي معاهم. شونت. وصلت؟ طيب نخش دلوقتي مع ضمير النو. الاو ان اس انا بنطقها ازاي؟ انا بنطق الاو ان اس اون، ونركز دلوقتي بنطقها اون. الاو ان ديت نظل، ده الصوت ده بنسميه صوت انفي. تمام؟ يعني مش بقول او، لا اون.
اون مقفول شويه كده، والصوت بيخرج منين؟ من الايه، بتحس ان الصوت طالع من الايه، من الانف شويه، تمام. فانطق، مش هقول اونس، مش هقول اونس، مش هنطق حرف الايه، مش هنطق حرف الاس، تمام. طيب فهقول شونتون، نو شونتون، نو شونتون، بس. يبقى هقول شونتون بس بكل بساطه، نو شونتون، احنا ايه، احنا بنغني. طيب مع الفو هقول فو شونتي. يبقى دلوقتي الاو زد اللي موجوده معايا مع الفو ديت هتتنطق بنفس نطق الاو اخ بتاعت الانفينيتيف، بتاعت المصدر، بتاعت الايه، المصدر. فهقول فو شونتي، فو شونتي، شونتي. طيب مع ال والال افيك اس هقول معاهم او ان تي، معاهم ايه، او ان تي. طيب الاو ان تي ça s'écrit mais ne se prononce pas، mais ne se prononce pas. يبقى دلوقتي الاو ان تي ديت بتتكتب مش بتتنطق، بتتكتب مش بتتنطق. يعني ايه الكلام ده؟ هي موجوده زي قلتها كده، ديت بنسميها نهايه وتمييز، ان هي نهايه للافعال بتاعه المضارع في المجموعه الاولى مع ضمير ال والال افيك اس بس. يبقى دلوقتي اخر صوت هنطقه مع ال والال افيك اس اللي هو الصوت بتاع التي، صوت الايه، التي. فهقول ال شونت زي جو تو والال والال والاون، بس كده بكل بساطه. ده النطق بتاع الايه، ده النطق بتاع النهايات بتاعه المجموعه الاولى. وبكده نكون خلصنا الايه، ازاي بنصرف الفعل في المجموعه الاولى في المضارع. بعد كده ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه احنا هنوضح بقيه الايه، في تريكات حوالين الافعال بتاعه المجموعه الاولى، وايه الافعال الشاذه معانا. يعني برضو هيقابلنا برضو فعل بينتهي بالاو اخ، بس التصريف بتاعه مش هيكون بنفس الطريقه ديت. ده ان شاء الله هنوضحه في الفيديو الايه، في الفيديو اللي جاي، بكل بقى التريكات اللي معانا ان شاء الله هنوضح كل ده. فانتوا ركزوا كويس في النهايات ديت وراجعوها كتير وحلوا كتير بنفس الطريقه. اي فعل قدامك بالاو اخ لحد دلوقتي اعمل معاه نفس الايه، نفس الحاجه ديت، لحد ما اوضح لك بقيه الايه، بقيه التركات اللي معانا في الايه، في الزمن ده. عندك مثلا فعل بارلي اللي هو يتحدث، وعندك فعل شونتي، وعندك فعل دونسي، عندك افعال كتيره جدا بتنتهي بالايه، بالاو اخ، بالاو اخ. كل دي افعال المجموعه الاولى، والنهايات واحده معايا في كل حاجه. هو الاختلاف اللي بعد كده او التركات اللي انا هوضحها لك بعد كده بتكون في حرف مثلا او اتنين في الراديكال بتاع الايه، الفخذ، في الايه، في الجذر بتاع الايه، في الجذر بتاع الفعل، ولكن النهايات والطريقه واحده معايا، النهايات والطريقه واحده معايا. فده بالنسبه لايه، للتكوين بتاع الزمن، وبالتوفيق ان شاء الله.